السلام عليكم ورحمة الله. اخي الكريم، اختي الكريمه، الا كنتي باقي كتقلب على واحد الحاسوب يلبي الرغبات ديالك بثمن مناسب، فهذا العرض هذا فهو ليك انت ان شاء الله تعالى. اليوم الاخوان، حمزة تك كتقدم لكم le PC ال HP EliteBook 840 G6. كنهضروا على i5 في 8 génération، 16 جيجا في la RAM DDR4 و 256 جيجا SSD في le stockage. هذا الحاسوب الاخوان كيجي فيه un écran 14 pouces Full HD IPS، عندكم كذلك la reconnaissance faciale، اي ان ال PC كيتحل بالوجه. عندكم un PC en aluminium avec un clavier rétro-éclairé، وكنهضروا دائما وابدا على nouveau logo ديال HP. الاخوان، الحواسيب ديالنا كلها كدوز مع من واحد السلسلة ديال les tests، 14 نقطة ديال le contrôle، زائد un chargeur original، زائد 3 اشهر من الضمان، بواحد الثمن جد مناسب اللي هو 2900 درهم. اعيد واكرر، 2900 درهم. حنا كنتواجدوا في مدينة سلا الجديده، مقابلين مع الجامع الكبير ديال محمد السادس. كيمكن لك دير الطلب ديالك مباشرة عن طريق الاتصال الهاتفي، عن طريق الواتساب، ولا دير la commande في الموقع الالكتروني حمزتك.ma. السلام عليكم.